اهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد. من بعد ما شفنا في الفيديوهات الاولى كيفاش نزيدوا لي زارتيكل، يعني اجوتيو ان ارتيكل جديد وكيفاش نموديفيوه، وشفنا كذلك الكليون كيفاش ناجوتيو ان كليون، كيفاش نموديفيو ان كليون. وفي هذا الفيديو هذا غادي نمروا الفونت، يعني البيع. يعني البيع ضروري كتوفر فيه انهم يكونوا عندنا لي برودوي منتوجات، ويكون عندنا الزبائن اللي غادي نبيعوا لهم هاد المنتوجات. اذا كندوزو مباشره للفونت، يعني البيع اللي كنقصدو به هنا البوند ليفريزون، يعني ورقه التوصيل. وهاد النافذه ديال البوند ليفريزون اي يعني ورقه التوصيل فيها معلومات، كتطلب لنا بزاف ديال المعلومات خصنا ناخذوهم بعين الاعتبار. وهاد المعلومات اللي كتطلب منا هاد النافذه ديال البوند هما هي كتالي: عندنا لوبسيرفاسيون، لا دات دو فونت يعني التاريخ ديال البيع، الفوندور يعني المسؤول على هاد العمل ديال البيع، يعني الزبون الكليون كنعيطوا له من هنا، كنديرو لابيل من هنا، والرقم ديال ورقه الوصل النيميرو دو بوند ليفريزون اوتوماتيك كيعطيك لو نيميرو، ما تستاش دير شي حاجه. هنا ريشيرش باغ ريفيرونس دارتيكل، هنا بالكود بار، هنا منين كنتقدى لي زارتيكل ديالي، وهنا فين كندير البحث في الديزيناسيون، يعني البحث مثلا بغيت برودوي يعني نكمل نقلب عليه من هنايا، مثلا بي ار بي كيما كيفلتر ديال بحال هكا، ومن هنا كيمكن ليا نمسح. عندنا سي بي كليون باساجي، كليون فيدال يعني كنبيعو بالثمن باش كنبيعو ديما. هنا الدوفي الى يزيدنا، الى درنا شي دوفي وبغينا نفتحو هنا ندوزو ديريكتومون، يعني الباساج ديال الدوفي البوند ريفريزون ديريكت. وهنايا عندنا هاد الكالكولاتريس كيمكننا نستعملوها كوم كونتيتي، مثلا ندير هنا 12 ودوبل كليك يعني كينزل ليا الكونتيتي هنا 12، وعندي امكانيه باش نخدم حتى من هنايا، مثلا نبدل الكونتيتي من هنايا كما كنشوفوا هنايا. هنا لو نومبر دو بياس يعني لو نومبر دو كولي، هنا البري يونيتير دو فونت، وهنا التوتال ديال الفونت ديال هاد الارتيكل هذا. وهنا عندي لافونس افوند والمونطون اللي هو ريغلي والمود دو ريغلومون. اذا ندوزو لهاد العمليه هادي نشوفو دابا لي زيتاب ا سويفر باش نمرروا هاد العمليه ديال لي بوند ليفريزون بنجاح، يعني المرحله الاولى الثانيه الثالثه حتى الطباعه. اذا هذا هو الترقيم اللي عندي اللي خصني نمشي عليه باش نغياليزي هاد لوبيراسيون ديال البوند سون ايرور بدون مشاكل او افيك سوكسي. اذا اول حاجه كندير هي كندير لابيل ديال الكليون، نعيط للكليون من هنايا، مثلا غنقلب على ندير اون ريشيرش على هذا الكليون هذا، باغ اكزومبل كليون جوج، وكنمشي ليتاب نيميرو 2، كنقلب مثلا هذاك البرودوي، مثلا برودوي جوج هذا، دوبل كليك اوتوماتيكمون ديريكتومون كنمشي هاد البرودوي هذا عندي في لا كونتيتي في ستوك عندي 40، غادي نمشي للكونتيتي لهنايا مثلا وغادي ناخد 20، فوالا، وكندوز لهنايا كنكليكي هنا كنشوف شحال عطاني، مثلا عطاني 600 درهم، خصني نضرب له 80 درهم 80 درهم. وهنا المونطون ريغلي، هاد المونطون ريغلي مهم جدا لان راه كيخرج في البوند ليفريزون كوم افونس، يعني هاد الكليون هذا الا خلصني راني غادي ندير هاد المونطون هذا كومبلي ديال البوند ليفريزون، يعني المونطون ديال البوند ليفريزون يعني اون كور، والا ما خلصنيش كندير زيرو. اذا كندوز للمرحله السابعه اللي هي المود ريغلومون، كان اسبيس لا اسبيس، كان شيك كنديرو شيك، كان فيرمون كنديرو فيرمون الى اخره. المرحله الثامنه اللي هي كنفاليدي فيها، كنكليكي على فاليدي، كيجيني هذا الميساج هذا enregistrement de BL effectué avec succès، وكنكليكي على اوكي، فوالا كنكليكي على ايميل باش ندير لامبريسيون ديال لو بوند ليفريزون، باش ندير الطباعه ديال هذه ورقه الوصل نشوف شنو فيها. كما كنشوفوا دابا يعني لو بوند ليفريزون النيميرو ديالو، لا دات والكليون والبرودوي اللي خدا ولا توتال، وسي لافونس. هنا الا عطاني شي حاجه كتخرج هنايا بلافونس من داك لو شون ديال مونطون ريغلي، عطانيش عطاني زيرو راه كتكون زيرو في حالتي الا كنت كنتعامل معاه باغ كيدي. وهذا الوصل هذا البوند ليفريزون
يمكن لي نكسبورتيه على برا مثلا PDF ولا وورد، ولا يمكن لي نطبعو باغ اكزومبل كنختار لامبريمونت ديالي هنا وكنطبعو. ومن بعد يمكن لي نكسبورتيه مثلا نختار له فورما اللي بغيت بحال دابا PDF ونعطيه واحد الاسم باغ اكزومبل BL، وهذا الاسم هذا غادي نكسبورتيه باغ اكزومبل للبيرو سو فورم PDF وكان انريستري. حتى كي ندير الاكسبورتاسيون تيرميني، وكيمكن ليا نمشي للبيرو وكنلقى هو BL PDF اللي غادي نفتحو ويعطيني بهذا الشكل هذا كيف كنشوف. اذا كما شفنا دابا ان البون ليفريزون كيفاش درنا ليه، كيفاش دوزنا هاد لوبير، وممكن لي نزيد ندوز له ان دوزيام BL، ولا يمكن لي نختار مثلا الكليون الثاني ونزيد له ان BL، ولكن نخليها ندير الكليون هذا ونتقدا له هاد المارشونديز. بطبيعة الحال كنقلب في هاد لا زون دو ريشيرش هادي باش يعني باش ناخد لي زارتيكل باش نعمر. ابخي كنجي لهنايا ويمكن لي نبدل لا كونتيتي، ومن بعد مباشرة كنشوف انا سي 4000 يمكن لي ندير انا هنايا غير زيرو بالنسبة لي كليون اللي كنتعامل معاهم، ولكن هاد الكليون هذا فهاد البون دو ليفريزون ما خلصنيش وكنفاليدي. كنفاليدي غنطبع نشوف شنو كاين، مثلا باغ اكزومبل فلافونس ما عطاني زيرو، ولكن هاد شنو خدا في هاد لو بون دو ليفريزون هذا. كتبقى لنا الحالة الثانية وهي كيفاش انني نموديفي هاد لي دو بون دو ليفريزون اللي غلطت فيهم. باش نموديفي ان بون دو ليفريزون ديال واحد الكليان غلطت فيه، اول شيء كنمشي كنعيط لهداك لو كليون باغ اكزومبل كليون 2، كنكليكي على كود كليون، كنقول له اونتر لو اي لو، كنسبيسيفي لا دات ديبيو لا دات فان، وكنكليكي على في الفلتر كيبان لنا بان هذا الكليون هذا عنده 2 BL. في هذه الحاله بغيت انا نموديفي هذا لو بون هذا، كنكليكي على هذا لو نيميرو سيري ديال البون وكنكوليه هنايا، كنمسح داك لو ديرني شيفر كيتفلتر ليا وكنفتحو وكنبدل مثلا او ليو دو 24 انا راه خصني تكون عندي غير 12 ومثلا بغيت نصحح كذلك هاد لا كونتيتي هادي. كذلك في الموديفيكاسيون يمكن لي نمسح شي برودوي بهذا باغ اكزومبل كوم سا، كنسيليكسيونيه مثلا وكنمسحو. بغيت نولي نزيد اجوتي دوطخ برودوي في هاد لو بون دو ليفريزون هذا، راني كنولي ناجوتيهم مثلا باغ اكزومبل برودوي الى اخره. ومن بعد ملي كنسالي كذلك نضيفو ايضا انني نبدل لو كليون، عندي الحق نبدل لو كليون، عندي الحق نموديفي لا دات دو ليفريزون، عندي الحق نبدل الكليون الى غلطت في الكليون، عندي الحق انني نشونجي في لا كونتيتي ولا نزيد ولا ننقص لي برودوي اللي عندي في هذا البون هذا. ومن بعد كنفاليدي موديفيكاسيون دو BL افيكتوي افيك سوكسي. هكذا كيمكن ليا نبدل ولا نشونجي في BL ديال الكليون ابارتيغ هذا الفيشي هذا اللي هو موديفيكاسيون. باغ ديفو كيخرج لي بون دو ليفريزون كليون، كنقلب عليه هنايا الا كان عندي نيميرو البيع كنقلب نيميرو البيع، ولا ما كانش عندي كنعيط للكليون وكنسبيسيفي لا دات وكيعطيني داك لو بون ديال هذا الكليون هذا ولا لي BL ديال هذا الكليون، وكنختار BL اللي غادي نموديفي. اذا كنشكركم على حسن المتابعه، الى فيديو اخر.